السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غنتعلموا كيفاش ماشي كيفاش نرسموا مثلث بحال ليكزارسيس اللي داز. هذا الفيديو غنعرفوا واش نقدروا نرسموا لو تريونغل ولا ما نرسموش بلا ما نمشيو نجربوا، يعني انطلاقا من لي ميزور اللي كيعطيونا ولا لي لونغور اللي كيعطيونا غنعرفوا واش غنرسموا لو تريونغل ولا ما غنرسموش. باغ اكزومبل هنا عندنا donc la question est peut-on construire un triangle avec pour longueur des côtés 7 cm 11 et 2. واش نقدروا نرسموا؟ ماشي قال لك سير جرب واش غيترسم لك ولا ما غيترسمش لك. اذا شنو هي لا ميثود؟ هنا راه تقدروا تتلاقاو معها في بزاف ديال الحوايج لينيغاليتي تريونغولير. اشنا هي؟ انا ملي كيكون عندي ان تريونغل ا بي سي خاص الا خديت جوج الاضلاع منه كيكونوا كبر من الضلع الاخر. اي ضلعين خديتهم كيكونوا جمعتهم كيكونوا كبر من الضلع الاخر. مثلا هنايا الا خدينا 2 بلس 7 ولا ناخذ مثلا كاين اللي غياخذ 11 بلس 7 شحال كتساوي 11 بلس 7 هي 18 سوبيريور ا 2. هادوك الجوج اللي كتجمع يكونوا كبر من الثالث مزيان، ولكن تقدر تاخذ 11 مع 2 11 بلس 2 14 سوبيريور ا 7 كبر من داك الثالث مزيان. لحد الان راه مزيان. دابا شنو مازال ما خديناش؟ خصنا ناخذ 7 بلس 2 7 بلس 2 شحال 9 صغر من 11. اذا هاد المثلث ما غيترسمش. دونك نتمنى ان الفكره تكون وصلاتكم، يعني ماشي غير تجرب واحد مثلا نجرب هذا خرجوا لك جوج كبر من الثالث صافي راه لا نجربهم بثلاثه. وانتي الا مشيتي دابا جربتي في البغويون بالكومبو عبرتي هادو غتلقى التريونغل ما غاديش يترسم لك. علاش؟ لان هادوك القوسين اللي لاقينا قبيله باش نلقاو لو تخوازيام بوين ما غاديش يتلاقاو لك واحد لهيه واحد هنا، اذا ما غاديش يترسم لو تريونغل. دونك هادي هي اللي ما غتخليش التريونغل يترسم. دونك اون نو بو با هكا كنكتبو اون نو بو با construire le triangle car donc كنقولوا علاش car 7 plus 2 est inférieur à 11. كاين اللي غيكتب on 7 plus 2 inférieur à 11 donc on ne peut pas construire le triangle. خصنا نلقاو بثلاثه بهم بحال مثلا دابا هنايا يعني شنو قلت يكونوا كبار قطعا ماشي حتى يساوي، حيت دابا في هاد لوكا فاش كيكونوا الا جمعنا جوج كيساويو الثالث غنشوفوا شنو غيوقع. في هاد لا كيسيون 2 عندنا ار اس اس تي اي ار تي. دونك لو تريونغل ار اس تي لا كان لو تريونغل ما عرفناش دابا هما ما قالوش لينا، قالوا لنا كو بوتون ندير دي بوين ار اس تي. كيفاش دايرين هاد لي بوين؟ لو تريونغل راه كيتكون من دي بوين نون اليني، يعني نقاط ما كتنتميش نفس المستقيم. الا خديت لو تريونغل ا بي سي ا بي سي ما كاينش معاهم في لا ميم دروات باش نقولوا دونك هاد لي بوين هادو نون اليني. الا كانوا في لا ميم دروات راه ما غيعطيوناش، غيعطيونا دي بوين اليني في نفس المستقيم. دابا كاين ليليف اللي غيمشي ياخذ مثلا حيت شاف هاد الشيء وفهم دابا عرف لينيغاليتي تريونغولير غيمشي مثلا ياخذ 7 plus 4 7 plus 4 supérieur à 3 مزيان. غتاخد 7 plus 3 supérieur à 4 لحد الان مزيان. شنو بقى الا ما جمعناش 3 plus 4 ماشي كبر من 7 وماشي صغر من 7. دونك هنا ايغال. دونك ملي كيكونوا ايغال اشنو غادي يوقع؟ غيعطيونا دي بوين اليني. عرفتوا علاش؟ غناخذ حاولوا نتوما تجربوها بالعبارات بالقياس. دونك الا خدينا مثلا هذه هي ار تي دونك غناخذ 7 ار تي غنمشي ندير لو كومبا بحال غنرسم لو تريونغل. غتمشي تعبر مثلا 4 غتجيبها لهنايا غدير هاك
وندير لاخ. الا كاع درتي لاخ هنايا ملي غتمشي تعبر 3 ما غاديش تلاقاو لك. عرفتي فين غيتلاقاو لك؟ غيتلاقاو لك هنا. دابا الا عبرتي 4 غدير لاخ هنايا، غدير كاع انت اخ كبير يعني مثلا تقدر ديرها بحال كاع بحال نصف دائره. غتجي تعبر 3 سنتيمتر وغتلقى ان ملي غدير لاخ هنايا غادي يتلاقاو لك هنا. يعني هنا فين غادي يكون داك لو 3 بوين، هنا فين غادي تكون اس هي هادي. دونك غيطلعوا لك دي بوين ار اس تي سون اليني. دونك ملي كتلقى المجموع ديال ضلعين كيساوي الضلع الاخر لقينا هادو، ولكن ملي لقينا هذا متساويين دونك لي بوين غيكونوا دي بوين اليني. غناخد لو تخوازيام كواخا ما كاينش في ليكزارسيس اللي ممكن نعرفوا بلي لو تريونغل غادي يترسم. الا خدينا مثلا ا بي ايكالا 5 سنتيمتر، ا سي ايكالا 4 سنتيمتر، بي سي ايكالا 3 سنتيمتر. الا خدينا 5 بلس 4 هي 9 supérieur à 3. الا خدينا 5 بلس 3 هي 8 supérieur à 4. اشنو بقينا ما خديناش؟ 4 بلس 3. 4 بلس 3 هي 7 supérieur à 5. دونك كتاخد المجموع ديال ضلعين وتقارنهم مع الضلع الاخر، حيت 3 كوتي اللي كاينين عند لو تريونغل. دونك هنا كاملين كيخرج لنا جوج كبر من الثالث. اذا هنا لو تريونغل غادي يترسم. الا مشيتو جربتوه راه غتلقاو لو تريونغل غادي يترسم. اذا نتمنى ان الفكره وصلت لكم، وندوزو ليكزارسيس الاخر ان شاء الله. دونك غندوز ليكزارسيس 3. ما غاديش انا نكتب، دونك ما غاديش نعاود نكتب، راه غيكون عندكم في لا ديسكريبسيون. قال لك سي بي يو اس سي ان تريونغل ايزوسيل. غنعمرو هنا لي بوين اللي خلاو لينا خاويين خصنا نعمروهم. C'est un triangle isocèle en B. Donc le sommet principal هو B. اشنو غادي ندير؟ غنمشي بعدا واخا ما نطلبش منا نرسمو، غير انا غنبقى نعاود نرسم باش تعلموا كيفاش دائما حتى الا نسيتو تفكروا. دونك لو سومي برينسيبال هنا هو قلنا هو B. دونك B يعني لا باز غيكون هو دوك الحروف الجوج الاخرين اللي بقاو يو اس. دونك غناخذ يو اس هي هادي، حيت ميمكنش تاخذ بي من هنا حيت بي هي لو سومي برينسيبال. دونك لا باز غتكون دوك جوج الحروف الاخرين. غنمشي ناخذ. دونك حاولوا هنا كتوقع لي زيلاف، حاولوا الفتحه خذوها كما بغيتو، غير ما تكونش قد هكا، ما تكونش قد هادي، حيت الا خديتوها قد هادي غيخرج لكم تريونغل ايكولاتيرال، غيخرج متساوي الاضلاع. اذا يا اما نكبرها شويه ولا نصغرها شويه. غنجي ندير هنايا واحد لا وندير هنا واحد. كاين مثلا اللي غيديرها لتحت راه ماشي مشكل الا درتي مثلا مثلث هكا ولا درتي ليه هكا، ما كاين حتى مشكل هنايا. دونك جوجهم صحاح. اذا غناخذ هذا هو التريونغل ايزوسيل اون بي. غير نرسموه باش يبان لينا داكشي اللي غنجاوبو عليه كيفاش غنجاوبو. دونك قال لنا سوا c'est un triangle isocèle en B, alors les deux côtés issus de sommet principal. donc le sommet principal اللي كاينين هما هادو. دونك BU les côtés entre les crochets بحال le segment et BS issus الحاملين du sommet principal. le sommet هذا principal. دونك الكلمة الأولى هي principal. B حيت عطاونا B هي باش غنعرفو بلي principal. sont de même كيفاش دايرين هادو de même longueur. donc le triangle isocèle يكونوا عنده les côtés de même longueur. et les deux angles du point à sa base. هاد les deux angles شنو هما الجيران ديال هاد لا باز. donc ils sont adjacents هادو يعني متحاذيتين
محاذيتين للقاعده. اسا باز اشنا هي لا باز؟ هي يو اس. دونك لو كوتي الاخر يو اس كنديرو لي كروشي حيت سي ان سيغمون يعني محدود من الطرفين. يو اس اون ميم. كيفاش دايرين هاد لي زونغل هادو؟ اشنو قلنا في لو تريونغل ايزوسيل؟ هاد لي زونغل اون ميم ميزور، دونك عندهم لا ميم ميزور. دونك هنا باش غنعمرو الكيستيون الاولى وندوزو للكيستيون الثانيه. دابا سي ان تريونغل سي ا ار، يعني واحد لو تريونغل اخر اي ريكتونغل اون ا. غناخد لو تريونغل ريكتونغل يعني يكون قائم الزاويه، تكون عنده زاويه قائمه. هو هذا. دونك غنزيد شويه هنايا اللي هي لونغل دغوا، غنديروها تقريبيه باش ريكتونغل اون ا، يعني هذيك الزاويه القائمه هي ا، ما عندكش الحق تحط لا ليتر اللي بغيتي هنا. دونك سي ا ار. و سي و ار عندك تاخذ هنا سي ولا هنا ار، حيت ما عطاوناش لي لونغور اصلا باش نحددو واش سي هنا ولا ار. قالك سي ان تريونغل سي ا ار et rectangle en A, alors le côté opposé à l'angle droit, l'angle droit فاش كتشوف هادو راه جيران هادو يعني adjacent، كتشوف ماشي هذاك اللي ساكن على اليمين ديالك ولا على اليسار، كتشوف اللي ساكن معاك في الدرب في الجهه الاخرى، يعني اللي كتشوف فيه هذاك هو لوبوزي. هاد لو كوتي هذا اش كنسميوه؟ دونك قلنا عنده سميه خاصه في لو تريونغل ريكتونغل هو ايبوتينيوز. دونك اي بوتينيوز بالعربيه الوتر. قال لك سابيل لونغل دغوا بعدا سي ار هو هذا يعني الاول سابيل ليبوتينيوز اي لي دو زونغل. شكون هما هاد لي دو زونغل هادو؟ غنحيدو لونغل دغوا، هاد لي دو زونغل هادو كنبدا اللي اش كنقول عندي كنعرف انا اش داك العقل ديالي كيبدا يعيط على لي زونغل، كيعرف بلي لي زونغل ديال تريونغل كيلكونك لا سوم ديالهم ايكال 180، يعني المجموع ديال لي زونغل غيساوي 180. غنحيد هادي 90، غنحيد 90. شحال غتبقى ليا من 180؟ غتبقى ليا 90. يعني هاد الجوج هادو كيساويو 90. ماشي ضروري يكونوا كل وحده 45 45، نقدر مثلا هادي 60 هادي 30 هادي 50 40، يعني المهم لا سوم ديالهم ايكالا 90. دونك هنا قالوا لنا لي زونغل. شكون هما لي زونغل هادو؟ كاينه هادي ا سي ار ولا ار سي ا، ماشي مشكل الا قلبتي هادو، غير الراس خصو يكون هو الوسط. اي سي ار ا هادو هما لي زونغل. كيفاش درنا هاد لي زونغل؟ اشنو قلنا في الفيديو الاول ديال الدرس؟ قلنا باللي لي زونغل الا كان دو زونغل الا كان لا سوم ديالهم ايكال 90 كيساوي 90، المجموع ديالهم واش كيعطيونا؟ il s'appelle deux angles complémentaires. دونك هنايا les angles sont complémentaires. دونك هادشي ماشي ساهل باش انت الاف ديال بروميير اني يلاه كتبدا على ديمونستراسيون، ولفنا في البريمير اننا غير كنهبرو وكنقيسو، ماشي ساهل سي نورمال. ولكن مع المده دير هاد ليكزارسيس، قلب هذا خربق هذا جيب هذا صحاح، من بعد غيولي عندك هادشي ساهل. اتمنى لكم كامل التوفيق ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. بارطاجيو والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.